تخيلوا معايا تبقى تفيقوا كل صباح على هاد l'entraînement هادي اللي en face ليا. الاخوان، من بعد ما فقنا بكري ولبسنا حوايجنا وجينا فطرنا في واحد المحلابه. وقيلا بنتو اللي عرفتوه، ايه هذيك اللي على بالي وبالك، الأكاديمية محمد السادس من الداخل. هذا هو المتحف ديالها. كما كتشوفوا هنا لعابة ديال المنتخب الوطني، génération القديمة و génération الجديدة كما كتشوفوا. وكملوا الفيديو باش تعرفوا حنا علاش جايين لأكاديمية محمد السادس. وما تنساوش معكم اهم حاجة، واحد like، partage، follow، commentaire يكون زوين بحالك، فاش ان شاء الله انت تكون من العائلة ديالنا، والله يسهل على اي واحد كيتمنى شي حاجة. اخوان، من بعد ما سالينا الاجتماع ديالنا مع الاكاديمية محمد السادس، وجيت نقول ما قدر دير واحد الحلم قدامك وتقاتل وكافح وغادي توصل، والله يسهل على اي واحد كيتمنى شي حاجة زوينة.